كيفاش تقضي صلاحك في الإدارة، الحلقة 2. Bon، الناس اللي عندها l'expérience في الإدارات ومنا شي اللي راح نقولوا بسيط وقاع تعرفوه، نبهوا بالك كاين اللي ما يعرفش. شوف اخي، كي تجي تحط ملف ولا دير une demande ولا تاع كاش عفسه، toujours الطلب هذاك اللي تكتبو اكتبو en double ولا دير عليه فوتوكوبي. كي تجي تدفع ال dossier تاعك ولا la demande تاعك، demandez toujours، demandez l'accusé. قال ديري لي l'accusé. وشنو هو l'accusé؟ هو هذاك ال cachet يديروه لك، ال cachet تاع الادارة هذيك يديروه لك في الفوتوكوبي ومعاه la date وقتها حطيت la demande. علاه l'accusé؟ باش غدوه من الغدوه ما يقولولكش ما حطيتلناش، راك شايف، ولا ما شفناش الورقة ولا ما كذا. تجبد la copie فيها ال cachet تاعكم، ها وليك وقتاش شدوتولي ب la date. En plus، اي ملف ولا اي demande تدفعها عندها مده تاع دراسة قانونيه، يتسمى كي يطولوا عليك ما يريبونديولكش ولا ما يجيك حتى خبر من عندهم، عندك قانونيا الحق باش تريكلامي. راك معايا؟ كاين عفسه واحدة اخرى ننبه ليها. اي dossier تجي تدفعو وكذا، في la demande من تحت دير الوثائق المرفقه. راك معايا؟ واش حطيت في ال dossier كاع اكتب من تحت: شهادة ميلاد، فوتوكوبي تاع كذا، شهادة إقامة، شهادة كذا كذا كذا. اكتبهم كاع من تحت. علاه؟ باش غدوه من غدوه ما يقولولكش خصت هذه ولا ما حطيتلناش هذه ولا ما جبتلناش هذه ولا يودروا لك ال dossier. راك شايف؟ عندك la preuve، dossier complet، ها واش حطيت فيه، واش حطيت فيه ب la date وقتها حطيت. ونزيد نوصيك toujours، اقرا اقراو يا خاوتي، اقراو.